تو كي تجي تشوف عم سالم يهني، اما المهدي مازال صغير على السن. حتى انا هذا رايي، وماك تجي مريرة في الجمعه، تو بشوية بشوية يستانس. وشنو هو الفرق؟ انا قاعدين نجيو كل جمعه في السانية. بربي علاش هكا اخويا منصف؟ وانت تقولش عليك هز البوسطه، خليه يكبر تو تظهر الامور. كل شيء يظهر يا محمود. الوليد مخه على قده، يلزمني نفكر له في نهار غدوه. توا هذا المكتب ما قبلوش، دورت بيه على الطب الكل زايد. الله غالب، هذاك حكم ربي. انا ما كفرش بحكم، اما ما يلزمنيش نقعد مربع يديا زاد. وانت شنو اللي بيدك وما عملتوش؟ الكبده صعيبة يا محمود. نعرفها يا خويا منصف، نعرفها. توا فاروق مانيش خايف عليه، جايب روحه في الخرايق. البنية قمر مازال صغيرة، بقدرة ربي اذا كان حتى ربي هز حاجته خوها بحذاها بفلوس بوها بقدرة ربي تعيش. اما المهدي يا محمود، المهدي هو الحير. خليها على الله، اللي خلق خليقة ما يضيعهاش. انا مش مقلقني في الحانوت، عبد الكريم المدب فرحان بيه في الكتاب ويعاون فيها على الصغيرات، وهو تبارك الله عليه مدخل رواحته. خليه شيخ مع ملايكته، وتوا كي يكبر فاروق يهز معاك الحمل ويقعد هذا كله حديث. شرم فمك الربي يا محمود. امين. لو كان نخرج بيها توا دغري تشد جرة الدجاج. ايش كان عليه؟ خليها تجري ورا الدجاج. خاف يا لآسي، سي المنصف يرعش عليها فراش الموت، راهي دامية هيك شبر ونص، بالله الخوف لا تسمع بيه. تعرف كيفاش؟ اقعد انت كمل الخضرة، عطا انا نهزها ونمشي ونجري ورا الدجاج. هيا قميرة، هيا لله، هيا الدجاجة تسأل على قميرة، يسأل على بنتي، هيا عزيزتي، كت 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 كت، هيا لله، وين هو الدجاجة؟ تحسيبنا ميتين بالشر ولا قاعدين على مواسم دار دباخ، سبعتنا الخزم تاعهم الكل ما ديتهولها. ما تخافش بنيتي، عند ربي خير، مش مكتوبك. يامي يا اخي انت الشكليت هذاك حدي. لو عندك دواء تشرب فيه لازمك تاكله الماكلة. يهاني كليت، نتفلقش ترى على خاطر الدواء. مفيدة، الحوايج نحيتهم ولا بيتوا في السطح؟ وعليا نسيتهم، بيتوا في السطح. مفيدة عايش بنتي، جيب لي سيجارة من قجر الكوميدين. أمي أنا قلت لك جيب لي سيجارة، ما قلت لكش جيب لي الباكو بكله. ليه الحاج موسى مش موسى الحاج. أمي مزيد كي روحت بالسبيطار راك. مش السيجارة اللي هزني للسبيطار. برا مدلي برا. يا أمي لو كنت تسمع كلامي. يا أخي شبيني أنا عايبة ولا مكسرة؟ كي رد عليا ربي يقوم نقضي شوري بيدي. لا اقعد أمي، اقعد اقعد، تمشي نجيبهولك السيجارة المحنون. عسلامة يا يسلمك. اش تحس في روحك تو؟ أنا لاباس، كان تهنيوا عليا وتهنيوا على رواحكم يا تيجاني. الزعات زكية، خلي قلبك أبيض. خشنو اللي صار هو؟ لا وليدي شي ما صار، كان كهبت على الزلازة كهو. أبعد الشر يا أمي. ما تخافش وليدي، عمر الكلاب طويل. عليها الكلام على الصباح يا أمي. ملاش تسميها، مش عيشة كلاب اللي عيشتها أنا، اللي يقولك بعد القدر وبعد العز. مش باش نقول الله يهدي اللي كان سببه هذاك هو. يا أخي مش نبهت عليك ما عادش تعطيها السيجارة. خطاني تيجاني، شبلي حكرة تجي ليالي. طبت طبت هيكم قدامك وقت تقول لك يا سيجار وقبل انت تقول لها لا. وسع بالك مفيدة، تو ولد دباغ راجله تبكي عليه نساء. خلي عليك تو نحلها. ما يسالش، ياكش تطلع المراني مواسيطة أمك باش تعاوني على غسيل البطاطا. شنو هي احوالك مفيدة؟ لاباس؟ لاباس عايشك. شنو احوالك انت يا بيا؟ لاباس. جنينة هونية؟ هاكا في السطح. وش بيك؟ ما تقوليش تقشر بالبصل. وربي كاينك حاضره. ادخل ادخل. بربي عليه يا مال، بربي عليه. عصفور عنده صغار في الدار، سنة بسوا. العصفورة باش نشدوها ماهيش معرسة، العصافير كلهم معرسين. تو هذا كلام جنينة؟ نقولك الحق، فديت من الزربيت نتاعو. أنا من رأيي تخليه يزيد يطيب شوية. بيا يزيني من حكاية الطياب نتاعك فلقتني بيها. واه بالله تقوش عليك واقف على طنجرة نتاع هرقمة. عادو خيتي هرقمة من هرقمة، اللي قلك الهرقمة نتاعك بلدي مرسوية ما هيش كاسحة، أما يلزمها السياسة باش تطيب وتجي للثنية، مش كيف الهرقمة نتاعي. لا في هذه سامحني، عادو المسيكن مزمر كي همنا ولد باب الله وزيد ضيقت مرميت. اش مجايبو الياسين اللي من صغرته ياكلوا فيه في الحلقوم بمغرفة ذهب. وانا وخيتك حتى الحلقوم بصوابعي وعلى عقاب الصينية ما لقيتوش. هاكا عندك الهرقمه وربي هذيك اللي تهز الركيب. فك عليا بربي. يا جنينة جنينة أنا هوني. تقيت امك البيضة عندك في حوايج الصابونه. اي قوم قوم تطلع عنا هيا، وخيتي من اللي بطلت نخدتها يرجع عليها تخرني. ربي معاها. مهدي ما تدوروش برشا باك تيح. هيا لازم هذا الحمل فطور. يعطيك الصحة يا بيه، إن شاء الله فرحتك نقف ونطيب ونحرك. يعيشك ربي يخليك يا خليل. هاي وقتاش إن شاء الله؟ شنو اللي وقتاش؟ وقتاش نفرحوا بيك؟ وقت اللي سهل ربي نلقى بنت الحلال. يا وحيد تحسيبني راقد على وذنيا. في بالي راهو يا باهي وما تعديهاش عليا، في بالي بكل شيء، نعرفك حتى عينك على شكون؟ على بنت لمين، كل ترى. هيا نحرج مالك. مش بدل خوك ولا حتى يضربوها الصحاح. هو لاهي توا. قلت خلي يكمل يبني الفيلا ومن بعد ربي يعمل ليلة. نعرفك تحشم، ما نجمش تجبد له الهدرة. تحبش انا نكلم محمود يحط له في بيته؟ اللي ترى صالح اختي ياسين. كلمها يامي ونبه عليها. وراسك يامي محلك لها عينيها كان هي. وليدي انا ما نجمش نخرج من فمي العيب الحق. راني والله عندي كيف صورتي نقفلها المرة الجاية فم باب الدار والتراب. يا تيجيني يا وليدي، اذا ثم مفاهمه ماهيش مع بنت الناس يا رسول الله. يا شنو هي اخرتها؟ كان حاجته بالمنجد يحب يخطب، باب دارنا محلول وكلبه ينبح. يا امي هاني خارج. هو من ناحية كلبه ينبح ينبح وزيد يقدم كان ما عجبكش. يعطيك عصيدة، ضحكتني معاني في ضحك. انت ما ضربكش، اما انا كليت من عنده حتى قلت يزي. حتى من كنت تو الواو مش تكتبها في اخر سطر. مش ديما، ساعات كيف نسرح. تيتي احمد ربي يضرب بالمسطرة. شوف ولد خديجة مسكين كل يوم يتحمل وياكل على صبيه. عاد ولد خديجة يستاهل، مخه كسكاش ما يشد شيء. وانا على الواو بركة مكرسح لي صوابعي. مس صبعي الصغير كيفاش يبس حيط. يا فاروق يا خليل، هذا ابوك يعيط، روح الفطور حضر. أما زيزان لا متخليش كوكسي اسمي العزيزة. انت ما تعرف ربي كان ليلة الرعد، كان هزيت دروس كملتهم في الثاني مش كان خير؟ كولها تو العصبانة باردة عادة. بابا نمشي ننزل الحمام. امشي اغسل يديك مليح الساعة. بعد نمشي ننزل الحمام دار عمو لمينة. بعد ما تغسل يديك مليح. اش باش تقول خالتك زكية بعد ما تعطيها اللحم؟ قولك سلام عليك بابا، قولك سلام عندك سو. يعطيك الصحة. امشي اغسل يديك وقبل ما تخرج تجيبهم لي نشمهم. بابا. خالتي زكية هوني؟ اي هوني، اما الناس يقولوا على السلامة قبل. سلمك. خالتي زكية، خالتي زكية، خالتي زكية. برا عليك في البيت هذيك. عالسلامة. عايش لي ولدي يا ربي. أو تسلم لي على أبوك وتقول له يرحم سي عبد العزيز وإن شاء الله فرحة الأولاد. جنينة. نعم. جهز هذا الكوجين، قل مفيدة تعطي قرطاس الحلقوق ولا مش لازم؟ مش لازم. قولي طيب باش نجيبو وينه؟ بالعربي نسيت وين دكيته. والله ما فهمتها هذه. يا رسول الله يا ربي، مرة شتيت ززوة بعد العشاء مرة تالي. اوه يا غلبة، شبيك شعلت فيا يا خينا على القهوة؟ انا على خاطر جيت نحكي معاك وانت وقتها ظهر لك منادي لولدك يجي يعرض عليا هوني. علاه يا اخي ناوية تقول العيب قدامه؟ ما كنت تحكي على فتيمة اكل عويق للخرمادة اللي ولات الفاتقة الناتقة في دار الناجي. ماني نعرفك انا كيف تحط حد في الحنديرة. بالله بالله انا حاطة فتيمة بنت برج علي رايس في الحنديرة. لا حاشاك، ما على خاطر انا اللي قلت عاملة شلبية تقذيلها والمرأة ما عادش هازة يدها لراسها وردت اولاد المنصف يناديولها يا نانا. يا مرأة استكفى بروحك وخلينا في اللي يزيدنا واللي ينقصنا. راهو اللي يعمل مليح يعمل وينساه، ما يقعدش يمضغ فيه كيف اللبانة. المرأة راهي كانت تتعاون فيك كيف توا ربي عمل لها سبايب باش تولي في دار المنصف الناجي، ربي سهل لها. بالله بالله يا محمود يكثر خيرك، انا رديتني بالشوم هذا بكله. يا آسيا يا آسيا، حد ما قال اللي انت مشومة. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. هات يا طفل اجي اعرض عليا. نعم اقصد ربي. شنيا؟ نعم. صح زيتون ريتاش؟ هاك خليتها بحث معاهم. اخي هذا اللحم اللي جبته انا؟ هذا كتف علوش يا تيجين، انت تجيب في اللحم الراس. منين جاء هذا؟ دار الناجي ذبحوا في الثانية يا اخي سي المنصف بعثنا. باهيش الراجل جدد عليه ولا صدق علينا؟ يعطيك قصة في هاك اللسان يا تيجاني. أمي كيف ربي يعطيك فم مبخة مش تضم خيرة. هذيك يقولوا لها العشرة والجورة عند اللي يعرف. في حياة عزيزك الله يرحمه الماكلة كانت ماشية جاية بين الديار الزوز، فعض تقول الله يرحم والديه لقيته وقف لأمك ولا راك توا تقبل في العزاء. مش باش نقول تربيتك يا لمين خسارة، خسارة في خسارة. باهي برا يعيش ولدي، ما عادش عليك بكري، تو بعد نروح بيك. باهي. يا باهي. صباح الخير سيدي. صباح الخير. نقعد كل صباح عمك طبانه، ما هو عامل فياق ولا فياق تحطها في بيتك. حاضر. اسمع. نعم سيدي. قبل ما تمشي للحانوت تعدى العمار، خذ الخيط، محمود ما عندوش سلعه. حاضر سيدي. وتفاح لي فوح يا بابا. صباح الخير سي منصور. صباح الخير. شكون منكم ماشي للزيارة اليوم؟ انا وامي. ولا قبل ساعتين تعدى دق على الباهي، تو خليل فاتح الطوموبيل اللي يشيعكم. عايشك سي منصور. تفاح لي فوح ولا يا بابا. آسيا ما تقوليش بيك صباح تهز عليا شنفورك. وانت ما تقوليش مراشعك الصبيحه يا اخي، مستانس تشرب قهوة الصبيحه هونيه. اشتهيت قهوة من يديك الملاح ولا ما كرنيش؟ علي تتوحم. امان. على خاطر كثرة تشاويك، وزيد مش قلت الخيط فيه والباهي ماشي باش يجيبه ويحل حانوت، تو وليت قهوة من يديا المليح هي اللي رجعتك. كنت نجم نشربها في قهوة عثمان، اما انا رجعت باش نشوفك يا تحفون. ما على خاطر بيتا في دار راجلي الاخر البارح. ايش بيه؟ عيش بالمنايا يا كمون. هو لو كان مش من سي حبيب بورقيبة الله يصلح حاله، ولا راهو عندك 3 ضراير يونسوا فيك في الدار، وما تقعدش جمعه هز عليا شنفورك على هدره ما ليها معنى. بربي ما ليها معنى، انا نجي نحكي لك وانت تقف لك الشوكة في حلقيه، حتى نفس ما تخلينيش نردوه. يلا سامحني، طاح راح طاح الكف على ظله، وهاني جاي باش نقعد بحذاك. هيا احكي لي عاد. نحكي للحيوط وانت ما نحكي لكش يا محمود. هيا صلي على النبي عاد ويزي. والله نصلي على النبي. اش كنت باش تحكي لي وقتها وانا الله يهديني ما خليتلكش الفضاء. هازي هيا يزي عاد يزي، هيا وراس اللدوجه لما تحكي لي. الباهي يحب يخطب جنينة بنت الجبيس. بربي؟ والله كيما نحكي لك هذاك باش تعرف اللي كلامي انا ما يتيحش في الماء. ربي سهلة. اي ما هو يحبك انت تكلم خوه المنصف عاد. هذه مقدور عليها، اما ظهر لي مش وقته. عليه؟ سي لمين مازالوا كي حكموا عليه. هو شو مدخل هذا في هذا؟ يا اخي هما حكموا عليه باش بنيته ما عادش ياخذوا. تجعلينا فيهم توا. انا راهو عندي ما نحكي لك. ايوه اجا للصحيح عاد وقول لي شو مرجعك للدار يا وحيد. صباح خير مهدي، شوك ما تقراش يا اخي مصلعه؟ انا ما نقراش في المكتب خاطرني مالك، اما ماشي كنت لبسي هاي. من هاك في ثنيتي عين تشيعو. وانا نقول هو وخالتي يا سيدي هو شنو حالك انت؟ والله الحمد لله لاباس، كيف على احوالك؟ لاباس انت مالك؟ والله الحمد لله الحمد لله. الحمد لله راني تعديت محمود وبعثت لك سلام معاه، ما نعرفش بلغك ولا لا. والله قالت. هيا باهي خلاص خويا. هيا تفضل مالا عم بحذايا قهوة. عايزك. تفضل. وقتاش خليتهم من عندك؟ الله يكرمك مجيد. الله يهنيك سي منصف، شنو احوالك؟ لاباس. كيفاش قلت لي؟ قلت لك الحكاية تو عندها جمعتين. سي منصف. تفضل. بارك الله فيك. بسم الله، ايش احوالك؟ قل لي جيلاني ايش عنده؟ جيلاني يا سيدي مبقت في برشا ديون. بعد الكمبيالة الثانية جاني وقال لي راهي مرتي نفسها ولات سيبته. يحلف ويتكتف اللي هو باش يخلص الناس الكل في ظرف جمعة. هي صدقته. لك ليش تحب تعرف؟ طلع يكتب فيه. هي وليت بعثت جبته. عنده برشا ديون. 300,000 فرنك. سيب علينا البيع بربي. بعد شوية انا بعث لك الفلوس مع باهي. ها؟ اش قولك؟ اش نقول لك؟ على كيفك. طيب. الله يرحم والديه. ويكثر منه الناس. بالله محشمنا على رواحنا هيك الراجل، وربي الجاي الهوني كانت تكيدني وتجهم عليا. جا طلع عليا البارح. فيه الخير. خطبني في مفيدة. ليه هو؟ الواحد يخدم في ألمانيا ونعرف عمي. ايه ولد شكون؟ لا ماهوش ولد بلاد، أنا ولد عائلة ومتكون. هذاك ربي دار الدبير يستخيلوا كي بطلوا منها بنتي باش تبور. انا وقت اللي جبد لي عمو قلت له ما خيرش من بنت لني. هذا منو؟ الكبيرة مفيدة. هيا باهي على القليلة مش براني وفي باله بلاني. قعدتك الطفلة جنينة. وزاد خطبني فيها زاد يا زكريا. خطبك في جنينة الخوف الباهي؟ اللي هو كيفاش؟ يا ولدي شبيك تفجعت ساعة؟ أنا ما تفجعتش. أما شنو؟ أنا قداش من مرة نقدم ونوخر أنا وسي قاسم باش نجبدوا لك موضوع الآخر، لساني يبدا يدور في فمي كي المغزل ونجي قدامك ونبكش نقول بالكش يتقلقش. يا سيدي أو كان قصرت تعبكم، تحبش هكا؟ لا في هذه جبتها يا خويا منصف وقصرت تعبي. محمود راني نعرفك مليح، عينيك فيها كلام ولسانك مش متابعك. إذا كان سامع هكا ولا هكا قول لي، نورني عايش خويا. وراس خويا منصف ما سامع حتى شيء، أما أنت الختيوة ختيوة ما تعرفهاش. عندك الزدمة في قفلة الصبات، هكا من مان صبيتها لي صبة واحدة، الحق جوج من. يا أخي جيتك جديد، مو تعرفني تطوير المحايل ما نحبهاش، وزيد الطفلة ماهيش ماخذة، وحتى ولد الدباغ شاف الدنيا طاحت بلامين بطل من أختها مفيدة. هما دام مكتوبها جايبين يديا واختها خممت في جنين. يا اخي انت الطفلة مسيت لها البورسوات نتاعها ولا؟ هي الايامات هذه حسيت بها لينه من ناحيتي شوية. بصراحة حكيت معاها ولا؟ لا بالفلاقي لا. انا الامور هذه ماك تعرفني ما نحبهاش. مالا كيف حسيت وفال حديث وانت ماكش خصيص، نعرفك تلقفها وهي طايره. وانت شنو رايك يا تيجاني؟ بابا رايك وانت تعرف المصلحة أكثر مني. اش قلت يا زكية؟ عسلامة يا أمي. علاش هكا يا بنات؟ ردوني شرقع وابوك في الحبس، شو باش يقولوا علينا عرب الحومة؟ يا أمي قاعدة وحدي قالقة، على الأقل هو يونسني. ها باش يدير عليك القلق وتتونس وتهج من الربط والبلاد جملة واحدة. قلت لك شي دهري وبيرو غارق ولا الهدرة هذي على بالي شكون تجي؟ لو كان ريتني انا كيف سمعت الخبر بالله رهوجني ودخلني بعضي لين وليت ما عادش نعرف على روحي شو نقول. وهي غلبة دقوا شقوا ما تبقى البيت النار. زيد ناس بكري كيف قالوا رجال والزميل. لا في هذه سامحني تغلط، قتل الغرزه وما سمع حد نعطيك اذني، اما تقول لي ما فيه شمان هنا تولي تخمم. شنو يوليش باباس باش سيادتك ترضى؟ يا اسف الراجل راهو مازال صغير وولاده تبارك الله كبروا، 3 سنين وهو صابر. الله منه اللي ما قالش عرس من عامة الاول. هذيك خانس باش ما يقولوش عليه خايب الطبع. اتقي مولاك يا امرأة، عيب راهو. الراجل باش ياخذ في الحلال، وزيد ربي ما قالش وقت اللي تموت نساك وما تعرسوش. وه يا غلبة، معناها كان انا مت تدفني وتاخذ بعدي؟ استغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم. يا بنتي شكون اللي قالك اللي مش ساعتي سابقة؟ وزيد يالا اذا كان انا مت قبلك خذ على رويحتك وربي سهل لك من حلاله الطيب. باهيش؟ لطف عليا وانا بعدك مازلت نهز عيني في راجل. تقول انت بعدي انا ما عاد يحلى في عينك حتى راجل؟ واه يا اخي سواب عيدي قد هما اختك اللي من اللعب وماكش ربي باش تحاسبني. وقت اللي سمعت سي المنصف باش ياخذ مخي مشي دغري. نعرف مخك لوين هزك. بيه قل لي لوين هز. لك الزواليه فطيمه اللي نحط يدي في النار المسكينة، هالحكايه اللي جات على بالها حتى في المنام. انا كيف ريتو ماهوش مستهم بيا قلت هذا بالمنجد حكاية الماخذ نحيها من مخه. عاد بعد اللي عملته معاه ومع وليداته هالسنين الكل كان عملته مع هاشة بك ما راهي راتبي. شلبيه اقلب عليها الصحن، انا راني ما جيتكش نشكي. من غير ما تشكي يا فاطمة اختي، انت زواليه واللي في قلبك على برا، واحنا زواوله نلحقوا العين وما نشربوش. هيك سبيله قدامك اشرب وهز غردك. سامحني كان غششتك فاطمة اختي. صبروا برا البهيم سيك. ما انا علاش رجعت نفطر في الدار؟ الطفل باللي رجع من الحبس وجهه مقلوب، قلت نخليه مع ملايكته حتى يبرد شوية. يا من وراني الطفل راهو كي سمع بالخبر باش يطير من الفرحة، بالاخص كي قلت له تو نكلم لك محمود. وشاهد عليا رقيبي الا الكل منك. هيا بلا لعب، بالكشي انا اللي كريت عليه ولا انا اللي مشيت السلامين وخطبتها له؟ هو انا اللي يقول لك زعما عشير وما يخبي عليا شيء، في هذه فاتني وانت تقول لي 7 من 16. ماني نعرفك راك قعدت تتمرخى، لو كان انت جبت له من الاول راهو شنو؟ قول جاب ربي ما جبتلوش من ساسه، تلقاها الحكاية تخمر في راسه من وينك. ويا من وراني راهي كل يد شاده اختها حتى قبل ما يجبد لك الباهي. المنصف راهو محاسبي وماهوش متاع دق وشقه. واه قل لي ملك المغبون باش ياكلها في عظامه ويسكت؟ على غالب انا نمن بها، بنادم ما يصح له كان اللي يكتب له، يكذب عليك اللي يقول لك. بيك عم يا اخي ما عجبك الفطور؟ حياتي هي اللي مش عجبتني. تحب نبدلو عمو؟ باش نبدلو بالله؟ كلهم الزوز قعدت كان على اللحم هي، انت على قليل هاك وقفت عند اللحم، اما ابوك لاني اللحم وعظمه. ها يا سيدي باش فريكم. هاي بسم الله عم محمود. لا يا وليدي عبيتها قد ان شاء الله ينفعكم. يا باي بيك ما فطرتش؟ طلق من عيشته يا اخي بدل الفطور. مانيش مكتوبك يا غالب. وشنو انت ولا المنصف؟ ها؟ قصدي زايد تفزغر في روحك. انا راني كيف سمعت الحق نتاع ربي رديت العيب في كلتي. كيفاش؟ شنو كيفاش؟ كيف هي حلات في عينك وحبيت تاخذها، علاش ما حليتش فمك؟ هو شكون يتكلم معاه؟ على القليلة حطيت لي في بالي، راهي عرفت كيفاش نحكي معاه ونوصل له الحكاية. المنصف راهو ماهوش مشوه، هو راهو يحب يفرح بيك اليوم قبل الغدر. اما بعد ما يتهنى على روحه وعلى وليداته. انا العجلة الخامسة مش من توا من قبل. عم لا معاك اخذ لحمك صحيح. باهي تمشي توا تروح للدار تبدل حويجاتك وتخرج تضرب لها الدوليشه في البلاد السوري، بدل الجو. هيا قوم يسمع الكلام عاد. هيا عم نمشي معاك. خلي عمو رايد ماهوش لاهي بيك توا، وانت تمشي تغسل يديك وكيما قلت لك في سباله الحومه مش في الدار، ورد بالك تبل حوايجك. السلام عليكم. وعليكم السلام. هذا حانوت منصف ولد عبد الزناجي. نعم مو لاباس. الاولاد لاباس يا محمود؟ لا ما تفجعش خويا منصف، الاولاد لاباس، اما راهو جاني لوسي للحانوت يحب عليك. ما فهمنيش، يحب عليك انت. جاب معاه اوراق قال نتاع اي بخصوص ملكية لوزينا، هذاك اش قال لي. كيفاش؟ مانيش نسمع فيك مليح. كارك بعثته لمحمد الطاهر. اي باهي، تو كمل اللي في يدي وتو جي يا محمود. باهي في الامان. كيفاش قلت لي يوسف؟ على الكريدي نتاع النفطي. كيف ربي يعطيه فوق علينا. تو كيف تزيد تسكروها في وجههم انتم ما تعطوش سلعه، كيفاش تحبوا يخلص؟ هذا نقصوا عليه، ما تعطيهوش كيف العادة، ما كانش يستسهلها ويردها ثنيه سهلة عاد. سي المنصف بالله سامحني باش نسالك، يا اخي بالمجد انت خلصت الديون نتاع الجيلاني باش تسيبوه؟ في ساعة وصلك الخبر؟ والله بالمصادفه قابلت مجيد ولد زنتور حكي لي. بربي تفكرت. اخي تعرف دار جيلاني؟ اي نعرفها. ما لو انت مروح في الليل اعمل تنجيزه وقول له جيني للرباط. ان شاء الله ما تقوليش باش تخدموا معانا سي منصف. برا باش نخدموا معاك. راهو نسيب الفاضل، كيفاش تعطيه جنب وتخدموا معاه؟ يا راجل عيطه كبرت ونسيبه اللي تحكي عليه خلاها بيه وهاج لفرنسا، البطالة كلاته وربي يعلم بحاله وانت تقول لي خوفها. وزيد انا ناوي باش نحل اسواق جديدة يمكن نستحق له. وفاش باش تستحق له؟ وانت عندك ولد النابلي تو يخدم 3 سنين معاه واموره ماشية في العام، وزيد يعرف تجار القماش الكل والتجار مستانسين بيه. حل مخك يا يوسف، انا باش نحل اسواق اخرى خارج العاصمة جنبي. خير وخيري، هو الجيلاني يخرج من المدينة العربية دي. وشكون قال لك باش يخرج من المدينة ساعة؟ سامحني عاد يا سي منصف راني بديت نتمخمش. بالعربي حاشي بواحد ثقة يعرف خدمتنا ومجربها وينجم يدبر راسه مع التجار من غير ما يستحق يشاورنا. لا سامحني سي منصف وخذني على قد عقلي. الانسان الثقة اللي يعرف الخدمة ومجربها تنجم انت تعمل عليه، هو الجيلاني؟ ولد النبي. مالاش مدخل الجيلاني في عشانه؟ مو كيف يخرج ولد النبي من الرباط؟ نهار يبدا في قابس، 3 في مدنين، نهارين في جربه. اشكون باش يتلهالي بالمخزن؟ واشكون باش يتلهالي بتجار المدينة ترى؟ يحب يقول الجيلاني باش يشد بلاصته ولد النبي. والخدمة هذه مش غريبة على الجيلاني، يخدمها مع نصيبه. والتجار نتاعنا يعرفهم ويعرفوه. إيه لكن ما تنساش انت اللي التجار راهم يبخروا بريحته. هذاك وقت اللي كان يخدم مع نسيبه، اما وقت اللي يعرفوا اللي هو اللي يخدم عندي تتبدل مشاني. فكرت ثم حارة مفرخه حلوا في السوق المسقف، واحد منهم يجيب في سلعه troisième choix من قصر هلال. والله باش نجبد لك عليهم ونسيت. لا اولادها من هذا انه يلصق في التيكيات نتاعنا في الفضلة ويبيع فيها بشطر الحق، وباللي يبيع سارق رابح. شوف ولاد الحرام هذه والله ما في بالي بها. باهي هذه نعذرك فيها، اما ما نعذركش وقت اللي ما تفيقش لا انت ولا ولد النابلي التاجر ولا اثنين ما عادش يشريوه من عندنا. من عند شكون يشريوه؟ هكا تو يوسف الساعة باينة. من عند المفرخه؟ اي والمفرخه هذوم يلزمهم واحد يعمل لهم وقفه، ما كانش يكبر ويفوت الفوت، وزيد ينجم يتبعهم واحد اخر ويلقاه ساحة واسعة قدامه. ما يلزمني المدة الجاية نهبط للسوق ونتلهى لك بهم. انا نحب نكون وكيف نقولوا سوق جديد معناها حركة زايدة. ولد النابلي يجيبك مادة جديدة وانت خدمتك مع ماريو تحضروها له في وقتها. ايه والمفرخه نتاع السوق المسقف شكون باش يقفلهم؟ حسب رايك شكون اللي مازال؟ بالمجد هذه ولد النابلي ما ينجمهاش، والجيلاني ماضي ويقد. هيا برا نفطي يستنى فيك. الهضرة هذه ما نحبش الجيلاني يسمع بها حتى نحكي معاه. حاضر سي منصف الله يبارك. يا جنينة شبيني نكلم فيك وانت ساكتة عليا؟ تعبة يا مفيدة، ماك تشوف فيا من اخبار الثنية. اوه يا ربي سويقاتي ما عادش نجم نبقى عليهم. امي شنو حوالك؟ نسأل على حوالك انت؟ تقول لي يا اخي مستانسين سويقاتك يطيبوا في المرواح من السبيطار. اسكت يا امي، ضربتها من سبيطار الطليان الهوني على ساقيها. وانت شهزك لسبيطار الطليان؟ عنا 16. تقول انت قريو فينا. ايه وعلاش ما قلتش من قبل؟ هزونا بالغدر في وقت الخدمة، قل لهم لا ما نمشيش حتى نشاوره. امي نقولها بنيتي انت عملت كيفك اللي سمع بالجنة. واه مش بك قمت ماشي للدويره وهاني راجعه. ارزن يا طفله ارزن واعمل عقل. شفما؟ قال لك بعد النكد والغصه يدور الفلك ونروحوا للمرسى. لوح عليك وخيتي، المرسى بعيد عليك. المرسى خليتها لك، انا ماشية لما ابعد. هيا هات عندك هات. كان باش تقول قول ولا خلينا نمشي نغسل حالتي. ماشي على قريب باش نعيش في المانيا. والله ايش بيه خيزي؟ كان مازال فيك عقل تمشي حتى لبلاد الشنوة. المحمصة عملتها بالقرنيطة. تيش باش نعمل لك؟ انا نسأل فيك وانت ترشق عليا كي الطبال وقريب تعملها لي رواية. بالعربي خطبني راجل يخدم في المانيا. في المنجد؟ استنى ساعة، في بالو بوك في الحبس؟ في بالو، هذه مشكلة وارتحنا منها. ايام بالله مبروك، الحمد لله. تصورش قد ايه فرحت لك. هاي توا باش نبرك عليك وقيد على المبروك. دويو تعيا وانت تقدر، ربي يعرف ايش يعمل. هذا الخبير الاول مازالك الخبر الثاني. هيا تكلم وما تمرجنيش. يا خويا يا خويا ما نبيعش بالفلوس، راهو تجيب بوليس ولا commissaire، انا ماخذ بوه على خوه. كي تاخذ انت وجه الصندوق عقابه قل لي شنو نعمل بيه، نروح بيه لداري؟ لا تروح بيه لداري انا خير، السماح بطلت مش لازم. في الامان لا محسوب تو كي ما تاخوش من عندي فلوس ولا باش نبيع النصبه. ايش اعمل ربي في بالك يا بوجه، حتى هو راهو معذور باش يعطيك فلوس مش كروية. بربي يخطاني يا محمود يا خويا، بربي قل لي كيف نعطي وجه الصندوق للبراني ليك والعرب الحومه مدرم مسقات اخويا هكا. ما تقوليش ايش فيك مع محمود يا بوج. اهلا بسي قاسم، يا عاد محمود خويا هذاك، اما الغير الله يهديه يا سي قاسم. هاي باهي، وزن لي كيلو ونص يا بوج. تاخذ. قولي محمود يا اخي النص ايش بيه؟ طويلة تعديت انا وراجل بنتي، شاورت له بيدي هكا قلت له استناني ما تمشيش. حتى انا شفتك راهو كيف تعديت. كيف رجعت قال لي الوليد مهدي خرج من وينك؟ خرج على فرد طبق، مشى يجري لمحمد الطاهر تقريب درجين بعد ما تعديت انت. رجع اللوسي مدوا له رقات وجهه تقلب، قعد يقرا فيهم ويعاود يقرا فيهم ويعاود، ومنها هزهم وخرج. شيء وراق شنو؟ والله يا سي قاسم ما تلزنيش الكذب، حتى سلته وهو خارج ما ردش عليه. راني مانيش غافل من الاول وقلت لكم، اما زايد ما يحس الجمرة كان اللي يعفس عليها. شكون فاضل العرق هذا زاد ومين طلع؟ زين سمايل كيف تيتو، اما هذا مسلم والاخر يهودي، اما الزوز الهود الله لا يدورهم بمؤمن. توا حسب التنبيه والنسخ اللي قدامي منصف، المصنع نتاعك تباع مرتين، مرة لك انت والعقد الاصلي قعد عند حسن تيتو على اساس رهنيه وزيد ماهوش مسجل، والمرة الثانية باعوا هذا مسيو فانسان جايار تيتو والفاضل عرق شركة، تو عنده 15 يوم اللي دفع دفتر الخانة لغاية التسجيل حسب الاوراق هذوما. خي هو اسمه راؤول مش حسن. انت وين نعرف عليه يا محمد طاهر، خلينا في اللي بيه الفايدة يعيشك. انا اللي ما فهمتوش الحق ايش موصل تيتو للفاضل وكيفاش فانسان جايار عاود باع لهم معمل مرة اخرى. نعرف عليه يا اخي، انا كنت معاهم. شفت يا محمد طاهر قلبي خبير يا رب. قلت لك فيسع خليني نزل نسجل ونحط الاوراق تحت راسي. هاي قول لي ترى ايش باش نعمل تو؟ قول لي هاو كاسيك الفاضل يدعم بعقد ملكية المعمل هو كلب تيتو شركة. ايه ماهوش مسجل يا محمد طاهر، على الاقل هو في يده حاجة، اما انا شنو اللي في يدي؟ في يدي الهواء والريح مسجلين من عند ربي. يا موسى وسع البال تهدي الجبال، نعرف تو انت على اعصابك ومعذور، لكن شوية وسع بال نفهم الموضوع باش نعرف كيفاش نلقاو مخرج. لو كان ما عنديش وسع بال راني طلعت ساكت. هربت اللي جا لوسي وعطاني الورقة. باهي اللي بيه الفايدة اش نعملوا تو؟ خليني نزيد نعمل راي بقية العشية، ما عنديش شكون باش يتشاور. وانت من جهتك اقعد مع الطيب الليلة بعد اجتماع الشعب وشوف معاه وين وصل في الحكاية. وانت مروح تعدي للدار، وبقدره ربي بقدره ربي لازم نلقاو الحل. وتوا زيد شوية اخرى على اليمين يا يوسف. يز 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 هربت يا يوسف هربت. رجعت رجعت مش صافية بنمش. زيد دور زيد. باهي باهي يا يوسف ما عادش تدور. اكبس ركاك اكبس. امي ما عادش نعلم، لقيت نفه في قاع الحكة وليت عملت لك تشاشه tisane. ما يسالش غير نبدل مطعم فمي من مرارة الدواء، خليه يبرد. بردته يا امي، خذ اشربه. يا بنيتي راهو ولد عايلة وربي فتحها عليه وعطية ربي على قد قلبه. تي حتى الكبر ما هوش كبير، تبقى حكاية الصغار هذيك ما تجي حتى حاجة كاملة راه. وهو يتسمى عنده صغار ملي ماتت امهم محنتهم في راس فطيمة. اش قلت يا طفلة؟ بابا قالك شاورها. هو كي تجي للحق المنصف شرط على ابوك، قال ما نجي نخطب الا اذا كانت الطفلة موافقة. وانت شنو رايك؟ فاش باش تعمل راي يلا؟ شو مدخلك انت؟ ماك تهنيت على رويحتك، اش يهمك في جد بابا؟ تقول لي فما شكون حاطط عينه عليك؟ كان فما راني قلت لك. يمال شنو حكايتك يا طفله؟ زينب فين الفلوس؟ واه عند مفيدة من البارح. عم ناقصين 5000 هذوما. استحقيت لهم، خذ من عندك تو راس الشهر نعطيك. لو كان مصلحة راكم ما تفهمتوش عليها، والتلفزة بالخف لقيتوا لها فلوسها، خبيتوهم الوقت الحزة خاي. ها؟ أماش باش نقول يا بنيتي؟ يا نهار الكشفة. توا شنو اللي مازال؟ مازالوا هاد هيبات عهدك بيهم يطيحوا للرهنية. وانا لوش مشيت لمرسيليا حسب رايك؟ وهو باش ندبر راسي راس اللحم. انا ما تقوليش، ما تحسبنيش، ما يسالش، براني. وقتك على قليله دخله خارجه للدار وتقول ماشي لفرنسا والسلام عليكم. الامور جات بزرب، اش تحبي نعمل لها؟ لقيت بيعه في مرسيليا للسلعة اللي عندي الكل، نضيعها، نراتيها باش نقول انا مسافر والسلام وعليكم السلام لاختي ولا لسيادتك. هذا اش قال لك مخك؟ انا بيدي عملت حسابي على جمعه بالخلاف، يا اخي لقيت كيفاش ندور الزيرو ونخدم الفلوس شوية، وليت قلت برا نزيد لها مديدة يا فار. ونهار اللي دبرت لها فار يعمل كيف في تونس انا روحت. من مرسيليا تدبر فار في تونس؟ هذه ما فهمتهاش. حتى ويجي وقت تفهمها. واللي ما عملتوش قبل باش نعملو توا. وشنو باش تعمل توا؟ توا يخلف على التعاضد باش نعمل دور على رزيقي الكل، وبعد نرجع نتلهى بخونا المنصف. شكون منصف؟ شكون منصف؟ خوك المنصف حرير اللي بعث لك وقتها شكون هرسك بالأمارة جابوك شك للمخزن ولا نسيت؟ ولا وزينة فانسون اللي باش تخرج ما بين صويبعاته بعد ما يسهل ربي كيف الشعرة من العجين. اللي قالك باش يبيع يغلط فيك، وزينة المنصف ماشية العال العال. وانا هذاك كيفاش نحبها، ولو زينة بالك اش باش نعمل بمذهبه؟ نسيب علاش هكا ترشق عليك الطبال، وانا تعرفني نفهم كبل فلاقي ترشمها لي بالفحم وتقول لي هوني بير وان شاء الله. قول لي الساعة انا مش منبه عليك ما عادش ناديني يا نسيبي ولا طولت عليك المدة. حاضر حاضر يا سيد فاضل يا ابو لافاريات. توا عرفت ابو لافاريات، ما مد القماع وحلو ذيناتك. قداش هي تو نعرف المنصف؟ سنين الله بالله، هذه المرة الأولى اللي ريته ظهر عليه الغش. يا محمد طاهر الراجل الله منه مازال ماسك أعصابه. تشبيك راهو جاهد جهاد من وراء العقل باش حركك الوزينة هذيك. هي أصحاب صنعة والدقدقوا، وهو اللي دخلها دخول تبارك الله عليه، طلع فرد طلعة. يجي واحد كيما هذايا منزوز ها يقول له الوزينة ماهيش نتاعك توا، بالله انا في بلاصة لما نذبحه من الوريد للوليد. انا راني سالت عليه سي الفضل هذا، قالوا لي صنعته تنطير الفرنك من الحيط بحلالك وحرامك، ماضي وما يرحمش. وزيد على هذا وعلى ما فهمت انسان غير فالمنصف من عام الشر. ايه هذا شبيه البلاد مصيبة هي يا اخي. انت مش هذا الكلام يا سي قاسم، انت راجل في دعاء وتحم على دفتر خانه وقدموا له التسجيل. بالله انا نحب نعرف يا سي محمد الطاهر دفتر خانه كيفاش قبلوها عليه؟ ملزومين صحيح العقد مكتوب في فرنسا لكن قانون. إيه في فرنسا كيفاش كتبوه له؟ بلا قل انت كيفاش كتبت له المرة الاولى؟ هي انا موجاني الفرنساوي اسمه فانسون. استظهر لي بالاصل نتاع الملكية باش كتبت انا. وهذاك هو اش عمل باش كتبوا له في فرنسا؟ باه نمشي معاك. يا اخي اصل الملكية ما عندوش تاريخ، مصيب هكاكا. هي البيعة تمت تقريبا يجي 3 سنين لتالي. العقد الجديد يا سي قاسم مكتوب على يد محامي ونشوف عاد اش دبر عليهم. وليس من هكا اذا كان فانسون عنده شكون في تونس تلقاه بعث له توكيل وطلب من دفتر خانه شهادة جديدة في الملكية. ايوا يبدا تحب تقول معناها. كيف العقد الاولاني ما تسجلش تبقى الملكية باسم الفرنساوي. يرحم فمك. اي وكيفاش تعمل تو؟ هذيك الوحلاويه يا سي قاسم، ما لقيتش الوقت باش نشوف الطيب. خليت المنصف مشى وقلت لعل تحلتش العقدة كي يتدخلوا مع الحاكم على اساس تسويه وضعية نتيجة تحية. بالله وين تزيد نهار وين تزيد الحكاية تتشربك. وبما انك انت ما عندكش حكم في يدك مازالت تتشربيك. تو هذاك اش فهمته السيد اللي هزني ليه الطيب عمناول وقعد نهار كامل هو يناقش فيه. الله غالب، انا هو السبب يا سي محمد طاهر في التشربيك. اجابك انت يا قاسم، اجابك خي دخلت في حكم ربي انت. لا كرني على الاقل وقتها تعرضت وشديت صحيح وقت اللي شرطت تيتو على المنصف باش ما يسجلش العقد. على الاقل راه قعد عندي العقد حتى تفكر رهني. اما احنا وين قعد في العقل وقتها كنا هبلنا دخلنا بعضنا. موت مرت المنصف وكملت فوقة الضربان اليهود والدنيا تحربت، ولا راهو هذا كل ما وقعش. لو كان تعرضت يا قاسم راهو تيتو ما سلفش الفلوس المنصف، وراهو المنصف ما شالش المعمل جملة واحدة. الله غالب. زايد توا زايد، هذا كان مقدر وبر. باهي خليني نمشي نخلط عليه بحذا الطيب غاديك نشوف نقف معاه ونطيب له خاطره حتى شي يعمل ربي. هكا هو. هيا تصبح على خير يا سيدي، تصبح على خير. ليلتك سعيدة.